شلونكم حبايب؟ هاي اخطر حلقة مصورها بحياتي. جبتها المطعم عراقي G Class المو اصلية. والله امنيتي اجي بغداد واروح على البصرة واربيل. شو ثاني عندكم؟ عندنا الزبير. يا مرحبا منال. راح ادز جواسيس اثنين يكتشفوا لي مطاعم في دبي، منو؟ علي ومنال. الله يستر بس لا يفشلوني. شباب، منال كانت زميلتي سابقا، كنا نشتغل كنا صارت عدوتي حاليا. صدق صارت شباب هسه حاليا العدوه مالتي. ايوه. لا لا، كنا نشتغل سوا احنا بشركه انتاج. شباب، كانت افشل موظفة، احسن موظفة شفتها بحياتي. لا لا، افشل الصراحة، ليك ليك مشوني. شباب، ليش بطلون اثنين؟ فنك علي تحكي مغربي. راح اتكلم مغربي، okay؟ وانت قيمي لي المغربي من 10. كي دايرة؟ لاباس؟ مزيانه؟ هم الكلمات correct يعني، بس النبرة مش مغربية. النبرة يعني مش راح مغربية. يعرفوك انك مش مغربي. يرحم لك الوالدين، كان اتكلم مغربي كان لا. ضربك والله. قول راه غنضربك. غنضربك؟ غنضربك يعني راح اضربك. هو انت اذا تحكي مغربي مثل ما منال تحكي مغربي، شنو المقارنة هاي؟ بس احنا وين رايحين منال؟ رايحين على مطعم مغربي. مطعم مغربي؟ نجرب الاكل المغربي اليوم؟ انت مجربه يمكن؟ لا. لا والله ما مجرب، انا جربته بس عن جد؟ بفلوريدا، دخلت مطعم. على مطعم حلو. تمام، انت شو اكلات تحبيها عراقية؟ دولمة. الدولمة؟ ايوه. مرة كثير بحبها. مرة جربناها شباب، الدولمة كلش طيبة. طبختها على فكرة. طبختيها؟ ايوه. عراقية ولا طبختيها محشي؟ طبختها عراقية. احكي عراقي شوي. علاوي حبيب قلبي. انا لا. اشنو هي هذيك؟ علاوي حبيب قلبي. لا لا، اللي كنتي كتقولي. كان اقولها شو هي؟ راح ترميني من هنا. اشمرك من فوق. اشمرك من فوق. شباب، كانت في الدوام والله تعصبني وهي شوية هبلة. بلعب له على الاعصاب. والله شباب كانت تعصبني، قلت لها باع منال، احنا كنا بالطابق الثامن، قلت لها والله ترى اشمرك من هنا، عصبتني بوقتها. ما شمرتك والله، فاتتني. شنو برابوس؟ اعتقد شباب، اعتقد هاي الاصدار الصيني صح؟ ال copy، ال copy مكتوب لان بي، مكتوب بي صح ولا لا؟ copy، ايوه. انا كنت خايف لا تفشلني، وجهك ال copy، وجهك ال copy. برابوس ابني برابوس. هاي ايش اسمها؟ برابوس؟ انا بموي بس صيني. بس الصيني شباب، صيني. لك علي علي، يا copy يا copy، هاي برابوس بابا برابوس. مسطي. شو مسطي؟ هي التول. شو ها ثوله مسطي. شوف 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 ال business man، يا business man، gentleman. Lady and فيرز صح؟ لا هاي ما اقولها ladies. Ladies first. Ladies first، صح هي هاي. Come to Dubai حبيبي، in here inside. انا تايهه وانت معي، بس خليني. شو صحي؟ يلا فوت. شباب اثنيننا ما نندل. لا لا، بس هي شوي تدوخ منال، مو دبي. معزل لقيناه، نشوف لنا مطعم ثاني. قلت لكم فقر، طبعا تلقوه معزل، يعني مصعد عاطل، المطعم معزل، فقر. منال خلوا اوديك اكل عراقي. وين وين انتم بكيفكم تروحون مطعم عراقي؟ علاوي ما تروحون مطعم عراقي. وراجعين السيارة، شكله يدعمنا. عندك insurance؟ لا عاد وخري على الرصيف. مغطيك مغطيك الرقم. سيارة منال ال copy، شباب قول شلون عرفته copy. هسه راح اقول لكم شلون copy، لانه حرف ال B هنا. برابوس ابني برابوس. شوف حتى الصوت نفسه بس مو الاصلية. زين ليش مخليه؟ ولك شو اللي يخليك تخلي انارة بالسقف؟ تحب النجوم. تحب النجوم؟ Nails done. Girls with their nails done. احكي لي على المغرب، شو موجود في المغرب؟ والله يعني اريد ازور المغرب صراحة. ايش بيها ايش بيها؟ الجو كثير حلو. يعني في كل فصول الجو حلو. تكون الطقس حلو. ايه. فصل الشتاء في شتاء، فصل الربيع في ربيع، فصل الصيف في صيف. في صيف، فصل الشتاء في صيف شتاء. معقول. فصل الشتاء، فصل الشتاء في شتاء. Wow، والله ما كنت اعرفها، معلومة قوية. ايوه. انجاز. جبتها المطعم عراقي. G-Class المو اصلية. شباب هنا من نصف السيارات ونكمل، اكو هنا مثل اللوحة ندفع بيها ال parking كل ساعة تقريبا ما ادري ايش قد. ركض لا ندعم. اوف، امنيتي امنيتي هسه تندعمون. فشباب جبتها المطعم يابا، تعرف في مطعم يابا؟ مطعم عراقي. مرة سوينا سلمنا مشروع جينيس، فاجينا انا ومنال هم الى جايين يعني من زمان. والله لو ما هذا الرجال صديقي اعرفه دائما مشغول كان هسه خابرته وخليته يطردكم. اول شيء جابوا لنا شيبس الكراده. العراقيين يعرفون شنو شيبس الكراده، والله اسمه شيبس الكراده. هذا شيبس، انتوا شو يسموه شيبس؟ شيبس. احنا نسميه شيبس. شباب تريد تجرب الدولمه، كلش تحب هالدولمه. علاوي خليها تجرب القوزي والدولمه والكبه السوداء. مرحبا، اريد واحد كبه سوداء. خلصت الثواني. اول مرة بتزورونا؟ لا، مسوين event هنا احنا جبنا لكم جينيس. جينيس جبناها هنا. اهلا وسهلا، اي شيء تريدوه تدلل. تسلم تسلم. انا بحب بس seafood. seafood حلو. شباب احنا اشياء مال مثقفين ما نعرفها. فواكه البحر. فواكه البحر؟ اكو اكلات بحرية، ماكو فواكه البحر. فواكه البحر لو اكلات بحرية. هي المأكولات البحرية في فرنسا، fruits de mer. روح روح جرب شيبس الكراده. لانه فواكه البحر هو ال translate تبع الفرنسي fruits de mer. شباب شيبس الكراده هذا طيب ولا لا؟ كثير طيب. غصبا عليش. بس راح يضربني اذا قلت ما كثير طيب، كثير إيه طيب. طبعا شباب، اهم شيء الاكل العراقي خط احمر. شباب هاي الكبه السوداء محشيه بمدري بشنو، ما ادري شنو، فطر وبعد شنو قال؟ Black truffle. اي فطر و black ما ادري truffle. قال تقدرون بايديكم تسووها هيك، يعني هاي الحركة شوفوها. حبيت اورجيهم ال soup، بس اذا عملت هيك راح نغرق. راح تغرقيه. عادي عادي، قرب ايدك عليه. هذا شباب ال soup، شباب الكبه السوداء رهيبة، خاصة الصوص هذا مال هيك تسوي. شوفوا غوش غوش غوش. شوف هذول ال item يسوون هيك غوش غوش غوش. والله شوفوا هاي الكبه السوداء كلش طيبة. كانك مش اكلها. اكلتها بس يعني ما اتذكر طعمها، هسه اتذكر طعمها. مشغولين. كنا مشغولين والله. شباب جينا سلمنا جينيس هنا، فيعني ما انتهينا بالاكل، انتهينا بالضيوف بالمعازيم. نزلوا قوزي ودولمه فاصوليا، قوزي ودول، هاي الدولمه قوزي وفاصوليا. شوفوا خلينا نشوفكم الدولمه. هاي الدولمه تكون مطوره، شيف شاهين طورها، هسه توقع. وهاي القوزي، عصير مشمش، مشمش وايش طلبتي؟ رمان. والله طيب المشمش مع البخار. شايف هذول يسوون تحديات اكل؟ اكل اكل منال وجهك اصفر. صار لي زمان مش عارفة. ابطال امير بروز. الدولمة ايش قد تقيميها؟ 9 من 10. يعني justement نهضروا هكذاك باش كانوا exactement صعيبة لهجتنا احنا صعيبة. شباب ما جاي فهم ايش جاي يحكي. شو يحكي؟ لا هيك قلنا احنا نحكي باللهجة البيضاء. انا بصح ما عرفتكش في الاول، نسهل. بالصحة والراحة، يرحم لك الوالدين. اذا كنا سحقيتوا قولوا لي، اذا تحتاجون شي خبر. تسلمين تسلمين، عيني اشكرك، تسلمين. انا بلقفهن المغربيات. ماشي مغربية. ها جزائرية. وين صار ساعة اقلها المغرب وتاج راسنا، سمعت تعبان مغربية. انتوا هلا لما خلص بتاكلوا وتشبعوا وخلاص شو بتقولوا؟ الحمد لله والشكر. لا للناس مثلا شو؟ بالعافية. انتوا عندكم بالعافية ما يصير؟ لا it's okay، صاروا بيعرفوها خلص. شباب العافية عندهم الموت. النار. النار. احكي ويا الشعب العراقي، شو تقولي له؟ شباب جاي تصفن. الناس بيسمعوا بس. okay فكر زين. بحس انه كل اذانهم لا لا موجودة هون. لا لا ما حد يسمعك، بس انا بس انا والشعب العراقي. بقول لهم كنبغيكم بزاف. يعني تقول انا احبكم هواي هواي، كنبغيكم بزاف. كملي اكل كملي اكل. بحس انه بيامرني على فكرة، انه اذا ما اكلت رح يصفعني، اذا ما إيه. اذا ما حكيت رح يعمل. من هاي من ادب الكرم والضيافه. انت حاليا هسه بارض العراق. شباب من بدأت تستحي، نشوفكم ورا ما نخلص. من الصبح هو بيشتم في اكل مغربي وبيشكر بس في الاكل العراقي، وانا والله يعني انا بحب كل الاكلات، باكل كل شيء الحمد لله. هم لسه ما بيحبوني، بس لما تشوفوا هذا الفيديو رح تحبوني، بعرف رح تصيروا تقولوا له علي روح اعمل لنا vlog مع منال. خلاص روح اعمل لنا vlog مع منال، نحن ما بنحبك لوحدك. اذا ما عملتي لمنال ما رح نعمل لك subscribe. Subscribe شو ثاني؟ Like و share. جرس. ارفع كوبايتك. يلا شباب عندهم بالمغرب. شوف كيف احنا بنسوي اي الأكل. والله باع بالمغرب تسوي هيك، تبدل تبدل هاي صبي صبي. والله بالمغرب عندهم هيك يسوون. جيبها خلاص. كل شيء في المغرب غير يا اخي. لا مو انتم ترفعون الكوباية حيل، رفع رفع الكوب. اذا حرقتيني. إيه. شباب راح احرقها. وش بصح تفرقع الكاس؟ كسرته. كيف كسرتي؟ غسله يغرمونا. فيك الرهاب الاجتماعي. انا في رهاب اجتماعي؟ هو بيخاف مني. ها شنو تقييمكم للمطعم؟ هسه اول شيء تقييم شيء الاكل ايش قد؟ احكوا شنو التقييم مال المطعم؟ انتم رايحين حتى تقيمون الاكل، شنو تقييمكم للمطعم؟ علي والله ورمت قلبي. منال انت قولي لي شنو التقييم؟ 10 من 10 عن جد، ما عم بكذب. تقييمك للشاي العراقي؟ الشاي مو كتير لانه انا ما بشرب كتير قرفه، ما بحب قرفه، في قرفه. في قرفه؟ والله حتى الابريق مزعوف بعد. انت فتحت المطعم على فكرة. والله امنيتي اجي بغداد واروح على البصرة واربيل. شو ثاني عندكم؟ عندنا الزبير. الزبير. وين؟ وين ماخذ الزبير؟ كذاب منال، هذا دي يكذب عليك. ما بعرفه، بس انا اللي بعرفهم بغداد، البصرة، اربيل. اربيل بيقولوا انه كتير حلوة. فيزتك وطيران رح اجي عليك. مشان اشوف خالتي ام لعلي، بحبها كتير. والله تقصد امه دائما تحكي وياها. سلمي على امه منها. خالتي بحبك، صار لي زمان ما حكيت معك لاني ما بشوف علي، بس انا ببعث لك تحياتي من الفيديو. ودعي الناس، قولي لهم يلا عيني لهنا يا شباب. يلا عيني شوفكم. يلا بالعافية، تونستوا، عاشتيتكم، توبوا اذا دزكم مرت اللخ، بس اريد التقرير.